السلام. وقفت قدامها وبين بينها عشرة الندامة، المراية اللي كانت شحال هادي كتعكس الضحكة صافية، اليوم ولات كتبان ليا بحال شي حفرة غارقة. كل ما شفت فيها كيجيني الدوخة. حطيت يدي على وجهي بغيت نلمس راسي، ساعة لقيت غير قناع قاصح يابس بملوحة الدموع اللي جمدات قبل ما تطيح. شكون هاد خينا اللي كيشوف فيا؟ هاد العينين اللي طفى فيهم الضوء، واش هما نفسهم اللي كانوا كيحلموا ويدويو السما؟ انا الجلاد والضحية في دقة واحدة، بعت النية في سوق الخوف وشريت الحيلة بثمن غالي. كنت كنقول غندير هادشي غير باش نعيش، ساعة لقيت راسي مت وعاش فيا واحد براني. كل تكميشة في جبهتي هي خيانة قديمة خبيتها، وكل شي بخرجات هي سر كفنتو حي. المصيبة ماشي في المراية اللي تهرسات، المصيبة في الذات اللي تفرتات وما بقاتش كتجمع. وليت كنخاف نتلاقى مع راسي في بيت مسدود، حيت عارف باللي المراية ما كتكذبش، هي غير كتقول لي باللي داك انا القديم غبروه هادوك اللي كيشبهوا ليا دابا. المراية ما بقاتش كتعكس وجهي، ولات كتعكس غلاطي. اصعب خيانة هي ملي كتشوف في المراية وكيخصك تغمض عينيك باش تقدر تكمل نهارك. سلام.